محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إن هذا حرمك اے اللہ یہ وہی مقام حرمت ہے مقام کا یہ وہی مقام ہے کھانا ادخلوا علیہ انجاءک بما انت عالم به منی ومن سر والنجوى الحمد لله الحنان المنان المطول الذي لم يتقبل ولا أمن رواية مشروعات من وصلني الجنة بالشفاعة يا أرحم الراحمين.